حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ورجعت لكم تاني بفيديو من فيديوهات تحضيراتنا وتجهيزاتنا لرمضان. اعاد الله عليكم بالخير واليمن والبركات. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. بس النهارده الفيديو بقى من ضمن تجهيزات او تحضيرات لسحور رمضان. كل سنه وانتم طيبين. بدات معاكم بالفول. النهارده هنعمل مع بعض الفلافل. عامله احلى فلافل او طعميه بيتي تحفه. حكايه كده وعاملاها بطريقتين. بصراحه عجبتني جدا الطريقه التانية. طول عمري بعملها بطريقه واحده. المره دي عاملاها بطريقتين والاتنين انجح من بعض. هنجربهم مع بعض الطريقتين وهتعجبكم ان شاء الله. بصوا قلبها ولا خضرها من جوه، يا سلام على الجمال. بصوا بكرر لكم المقطع ده عشان تشوفوا ايه النوعين اللي انا عاملاهم احلى من بعض، وقلبهم من جوه زي العسل واخضر وزي الفل كده زي قلوبكم يا حبايبي. يلا بينا نخش على المقادير. انا كنت جايبه حوالي كيلو الا ربع فول مدشوش. غسلته كويس وبعدين سبته منقوع في ميه سخنه لتاني يوم، يعني ليله كامله. انت لو هتنقيم بالليل الصبح بقى ابداي اشتغلي. صفيته من الميه بتاعته وجهزت 3 ربط كرات و3 بصلات وراس توم كبيره. يبقى مقاديره ايه هقولها لكم تاني. انا صراحه كنت جايبه حوالي كيلو فول مدشوش، بس خدت منه ربع كيلو كده للفول المدمس. فانا بعمل على كيلو 4 ربط كرات و4 بصلات وحوالي راس ونص كده توم. بما اني خدت بقى ربع كيلو فجبت 3 ربط كرات بس و3 بصلات وراس توم واحده. بعمل ايه الاول؟ طبعا بعد ما بله ليله كامله واصفيه من الميه، باجي بقى في الكبه بتاعتي. دي اول طريقه. باجي في الكبه بتاعتي واقوم جايه طحنه الاول الفول لوحده. خلاص بخلص كل كميه الفول طحن كده في الكبه. وبعد ما بعمل الكميه كلها كده في اطحنها يعني، بقوم جايه بقى ايه مقطعه عليها الكرات والبصل والثوم. يبقى هقول لكم المقادير تاني يا حبايبي على ما اخلص طحن الفول. يبقى الكيلو عليه 4 ربط كرات و4 بصلات وراس ونص توم. انما الكيلو الا ربع عملت 3 ربط كرات و3 بصلات وراس توم واحده. وزي ما انتوا شفتوا بعد ما طحنت كميه الفول قطعت الكرات والثوم والبصل، قطعتهم على بعض كده وبس. هقسم الكمية ليه؟ لاني عايزة اجرب الطريقة التانية. يعني انا حطيتهم هو كلهم على بعض، الكمية بتاعت الفول على البصل على كرات. وكنت قاسمة الفول قبل ما اطحنه، يعني انا قبل ما اطحن الفول قسمته وطحنت الكمية اللي هعملها بطريقة الكبة، والكمية التانية قسمت عليها الكرات والبصل. فاهميني طبعا. هبدأ بقى ايه اشتغل في الطريقة الاولانية اللي احنا عارفينها المعتادة اللي هي بتاعة الكبة. طبعا يا جماعة الموضوع بيبقى محتاج منكم يعني حوالي 3 معالق مية في كل ضربة كبة. يعني مثلا الفول بالبصل بالكرات لوحده طبعا يعني مش هتمشي في الكبة قوي، رغم ان الكبة عادي تطحنها وكل حاجة، بس احنا عايزينها زي العجينة بتاعت بره بالظبط. فانت في كل طحنة كبة لكل كمية بتحطيها حطي 3 معالق او 4 مية. ما تكتريش عن كده علشان ما تبقاش سايبة كده منك خالص وتفك منك في الزيت. يبقى في كل ضربة كبة كل كمية تحطيها حطي 3 4 معالق. حاطة كمية وسط كفاية 4 معالق. حاطة كمية اقل كفاية 3 معالق بس كده، عشان تبقى العجينة معاكي طرية ولينة وتقدر تمشي في الكبة وتتطحن كويس جدا معاكي وتبقى ناعمة. طبعا مش محتاجة اقولك انك تعملي العملية ديت مرتين 3 يعني لحد ما العجينة تنعم معاكي خالص. يعني مثلا تسيبيها مرة تضربيها مرة في التانية في التالتة لحد ما تلاقيها ايه نعمت معاكي زي اللي بتجيبيها من بره بالظبط. بالظبط كده زي كفتة الرز ان احنا بننعمها قوي علشان برضو ما تفكش معانا في الزيت. هي كده بالظبط. تمام. يبقى انا بعملها الدور الاول بطحنها اول دور وتاني دور وتالت دور لحد ما انعم. وكل كمية بحطها في الكبة معاها 3 معالق مية او 4 معالق مية على حسب انا حاطة كتير ولا لا. بس كده هتلاقيها بقى طريت معاكي ومشيت في الكبة واتطحنت كويس قوي. تمام. ولما كنت بلاقيها تقيلة على الكبة كنت بزود برضو معلقتين مية كمان بالمعلقة كده. انا طبعا كنت ايه يعني بعملها بالكوباية عشان ابقى عارفة حطيت قد ايه
الكوبايه، كانت بالظبط ما تجيش كده يعني بقين ميه في الكوبايه. بصي بدأت تنعم بقى كده معايا. وطبعا عينيكي هي مقدارك في كل شيء، يعني عينيكي مقدارك، هتحطي ميه قد ايه، تحطي كرات قد ايه كده. وبعدين برضو اللي ايدها بتمشي في الحاجه بتلاقيها خلاص عرفت مقدارها لوحدها، من غير بقى ما ترجع المقادير قد ايه وكده، لا عينيها بتحفظ مقدار حاجتها. اهو بصوا خلاص بدأ اعملها، دي كانت كان تالت دور بعمله، لحد بقى ما هتشوفوها نعمت معايا خالص. دي طريقة الكبة. في بقى طريقة جديدة جدا لسه عارفاها جديد، وما كنتش متوقعة ولا كنت مصدقة انها هتبقى ناجحة بالشكل ده. بصوا بقى خلاص ده كان الشكل بقى ايه النهائي لتالت دور معايا للعجينة الفلافل اللي في الكبة. بصوا حلوة ونعمت قوي ازاي، بالظبط زي اللي بنجيبها من بره. ده كان بقى زي ما قلت لكم الدور الاخير خالص او الطحنه الاخيره. ببدا برضو اخد كميه بكميه اطحنها. يعني انتوا شفتوا معايا اول مره من الدور الثالث، بصوا كانت ناعمه قوي. هتشوفوا بقى بقيه الكميه الشكل النهائي بتاعها. بصوا نعمت كلها جدا، كرات الطحن بطريقه كويسه جدا. اخر حبه دول كان طبعا مش كتير في الكبه. بصوا ما شاء الله نعموا جدا. بصوا نعمت، انت بملمس ايدك كمان هتعرفي دي شبه الجاهزه ولا لا. خلاص كده انا خلصت اللي في الكبه وبقوا زي الفل، حاجه كده محدش يصدقها. بصوا برضو كمان يعني عايزه اقول لكم ان انا طحنتها مره رابعه، يعني مره رابعه كمان طحنتها. وكل ما طحنه انقلها من بوله لبوله، لانك طبعا انت بتاخدي يعني انت حطاها في بوله فبتطحنيها فبتقومي نقلها في بوله تانية. اهو كده جيت بقى للطريقه التانية، ودي اللي ما كنتش متوقعاها. وجمدي قلبك وما يهمكيش، حطيت الفول والكريت والبصل والثوم في الخلاط. معقوله في الخلاط انت ممكن تبوظي الخلاط؟ لا انا كنت خايفه على الخلاط فعلا وخفت عليه يبوظ، بس انا جمدت قلبي وطلعت جميله جدا. حطيت كميه، بس طبعا ما تحطيش كميه كبيره عشان الخلاط بتاعك ما يتحرقش. لا حطيت كميات كده، يعني مثلا جربي في ربع كيلو. حطيت كده زي بصي بقبضة ايدك كده، خدي حبه على قد قبضة ايدك وحطيهم في الخلاط. وجمدي قلبك، حطي نص كوبايه ميه. ما تخافيش هتقولي ده ميه هتبقى كتير، لا حطي، او اقول لك من الاخر حطي الميه اللي تمشي الفول في الخلاط. بصي بقى جبت لك الميه اللي تمشي المقدار بتاعك في الخلاط حطيه. وبعدين جيبي مصفى سلك ضيقه وصفي الميه، والميه اللي تطلع من اللي انت صفيتي منه حطيها للدور التاني. فهماني ازاي لحد ما تطلع بالشكل ده. بصي نعمت اكتر من اللي كانت في الكبه وتحفه. وصفيت الميه منها وكانت جميله جدا. وهقليها معاكوا اول حاجه والله ولا فكت ولا جرالها اي حاجه. هي دي اللي في البوله الخضراء ديت العجينه بتاعت الخلاط، كنت خايفه منها وجربتها. يبقى هقول لك طريقتها سهله مش محتاجه كلام. انا كنت مجربه في حبه كده، كنت باخد على قد قبضه ايدي وبحط في الخلاط. وكنت بحط الميه في الاول، خفت وحطيت مثلا ربع كوبايه ميه او نص كوبايه ميه، لقيتها ماشيه بس بصعوبه ممكن ترهق موتور الخلاط. لا الادوار اللي بعد كده قمت حاطه الميه الكفايه اللي تمشيها في الخلاط، وجبت مصفى سلك وصفيتها فيها. والله العظيم كانت ناعمه وجميله. والدور اللي بعدها الميه اللي كانت بتطلع من المصفى بعد ما بصفي اول كميه ما كنتش برميها، بكون حطاها تاني في درق الخلاط للطحنه اللي بعدها. والله جربوها يا بنات، والله اللي انا بعملها لكم كانت في البوله الخضراء دي كانت بتاعه الخلاط، بس ناعمه جدا. وجيت بقى اقلي الطريقتين احلى من بعض. بصي بتاعه الخلاط كانت ناعمه اكتر من بتاعه الكبه، وفيها ميزه حلوه جدا ما خدتش وقت مني خالص. اللي كانت في الكبه رغم ان الكبه نفس موتور الخلاط وعندي تعتبر جديده، لا عملتها مرة واتنين وتلاتة ويمكن رابعة كمان عشان انعمها، وما طلعتش برضو بالصورة اللي انا عايزاها. كانت طالعة كويسة حلوة والله، بس برضو الخلاط نعمها اكتر وكانت جميلة جدا جدا. بس الطعم واحد لان المقادير واحدة. بصوا حلوة جدا وفيها ميزة ووفرت لي وقت. يعني انا بعد كده لما عاوز اعمل عجينة فلافل انا هعملها في الخلاط وكبرها قوي، هصفيها في المصفى وهاخد ميه التصفيه دي احطها تاني في الخلاط لبقيه الكميه. وبرده كل مره بصفي لحد بقى اخر حبه صفيتهم كويس جدا وبقت قدامي العجينه اللي انتوا شفتوها دي. واديني قليتها قدامكم، كنت حاطه البولتين قدامكم. قليت في الاول من بتاعه الخلاط تحفه،
بصوا بقى دي بتاعت الكبة حلوة جدا، اللهم بارك. الطريقتين احلى من بعض. بصوا الطبق اللي على ايدكم اليمين ده بتاع الخلاط، واللي على ايدكم الشمال ده بتاع الكبة. انا حطيتهم بقى كلهم في طبق واحد. بصوا يعني الصف بقى اللي فوق ده خلاط واللي تحت كبة. بصوا الاتنين قلبهم اخضر ما شاء الله زي قلوبكم يا حبايبي. بصوا بقى حاجة كده اللهم بارك. انا مبسوطة جدا من نتيجة عجينة الفلافل السنة دي، سواء من الكبة او الخلاط، بس توفيرا للوقت الخلاط يكسب. يعني لو جينا للوقت، هي الطريقة واحدة وكل حاجة، لو جينا توفيرا للوقت والمجهود الخلاط يكسب وبتنعمها جدا. بس زي ما بقولك عشان الخلاط ما يبص منكم الموتور بتاعه، حطي كمية المية اللي تمشيها في الخلاط، ومادام هتصفيها صدقيني المية دي كلها هتنزل. والله المية دي كلها هتنزل، وهيتبقى لك العجينة الناعمة الطرية الجميلة بتاعتك اللي هتقليها واستحالة تتفك معاكي. جربوا الطريقة مش هتندموا. بصراحة انا واخدة الطريقة دي من شيف عسل زي السكر، يعني شيف ست جميلة جدا. انا بصراحة متابعاها، ما كنتش مصدقة ان في عجينة فلافل تتعمل في الخلاط. انا كنت دايما اعرف يا اما في الكبة يا اما في المفرمة، ما كنتش متوقعة انها تتعمل في الخلاط. وكنت بقول هم بيقولوا كده بس في الاول يشدونا للفيديوهات بتاعتهم، اول ما تخش تلاقيهم بيعملوا في الكبة عادي. بس هي فعلا عنوانها كان زي محتواها. دخلت لقيتها بتعملها في الخلاط، وبصراحة ما توقعتش النتيجة. وهي برضو كانت بتقول حطوا كمية مية قليلة، برضو انا خفت، قلت يمكن هي خلطها يعني يستحمل وكده، وانا خلطتي والله كويس، تورنيدو يعني كويس وماركته حلوة. بس بصراحة خفت عليه، يعني انا بخاف على الاجهزة الكهربائية بتاعتي جدا. بس الحاجة الوحيدة اللي انا اختلفت عنها ان انا حطيت المية الكفاية انها تمشي لي الحاجة في الخلاط علشان الموتور ما يتحرقش مني. وقلت اجرب بس في اول كمية، عجبتني الطريقة هكمل، ما عجبتنيش هكمل في الكب عادي. صراحة لقيتها عجبتني، ولما صفيت المية لقيتها عجينة جميلة جدا زي اللي عاملاها في الكبة، ويمكن احلى وانعم كمان. وخلاص بقى جبت الكياس عشان اكيس بقى العجينه بتاعتي. بصوا الصف اللي ورا دوت اللي معمول بالكبه، واللي قدام اللي معمول في الخلاط، واضح جدا ان اللي في الخلاط بصي مطحون كويس قوي. الاتنين نتيجتهم حلوه، الاتنين تقليه ما بيفكوش، الاتنين طعم واحد. بس زي ما قلت لكم توفيرا للوقت والمجهود والكهرباء كمان اللي في الخلاط اسرع. واعمليها بس بالطريقه اللي قلت لك عليها، حطي الميه المناسبه انها تمشي في الخلاط، وبعد كده صفيها بمصفى ضيقه سلك، هتديك النتيجه كويسه. ده الفيديو بتاعي، يا رب اكون فدتك باي معلومه. ما تنسينيش بقى باللايك والاشتراك. اللي اول مره بتشوف قناتي فعل الجرس عشان يوصلك كل جديد من القناه. اتمنى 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 تتفاعلوا مع الفيديو وترفعوا لي الفيديو لاكبر عدد من المتابعين يا حبايبي. اشوفكم على خير في الفيديو الجاي. كل سنه وانتم طيبين، واستنوني في فيديو الزبادي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.